في مهب الريح. كانوا تجارب فعلا سلبيه، كانوا تجاوزات، ناس سيروا تعرضوا بطريقه اجتهاديه، خذوا قرارات ماشي هي هذيك، خلاو وضع سيء، وهذيك السمعه للاسف ولات خرجت في المشروع الجديد. وهذا هو ما نقوله اليوم، وهذا هو ما نقول له يجب ان لا يكون، لان احنا في دستور 2011 غادي في التوجه ديال البناء للمؤسسات الداخليه الجدد، فيجب اولا هذه المعارضه، هذه التعاضد، هذه المدونه تكون فيها على الاقل بناء ثقه بين المشرع وبين الهيئه المسيره. فاذا درت انا وياك كنت قبل ما ندخل انا وياك في اللقاء انت عندك سوء النيه فيا انا كمسير ديال التعاضديه، وكتقول بان التعاضديه راه الا اخطات غير ما صيفط لك شرطه خصك تحاكمني، كاين مشكل. رجعنا للور، المكتسب ديال 63 فيه معطيات كثيره هي ايجابيه اللي اليوم بغينا يتطور القطاع التعاضدي في هذا التوجه. التجربه ديال التعاضد ديالكم اليوم نتتبعها بكل امل، لان حقيقه السيد الرئيس ماشي مجامله من الحضور ديالكم اليوم، ولكن كنحسوا به بغى يوصل لواحد المستوى في اسرع وقت ممكن، ويوصل واحد التعاضد ديالكم لاعلى المستويات في واحد التاريخ وجيز. و ليه كما تنقولوا قال لي قلبوا ديالو في التعاضديه. فاللي كنطلبوا منكم اليوم، واولا يعني احنا يشرفنا ان يكون مع واحد الانسان اللي كيخدم بهذا التوجه بكل شفافيه بكل صدق، ولكن اطلب منكم ان تمدوه بيد العون، لانه راه غادي بكم ان شاء الله لقدام، وكنتمنى لكم ان شاء الله مستقبل زاهر التعاضديه. وهنيئا لكم بهذا الجموع اللي كنحسوا بها، لان كاين مسؤوليه، كاين شفافيه وكاين صدق. والسلام عليكم ورحمه الله. السيد الرئيس المشاهير، اذا ندوزو باش نفهموا شويه، ندوزو الارض ديال السي المدير العام السي محمد الفايدي اللي غادي يدير لا موديل، وغادي يقدم لنا عرض حول التغطيه الصحيه، نموذج لا موديل تعاضديه المكتب الاستغلال النووي. السيد الرئيس، ودوري نحن جد مسرورين بهذا اللقاء اللي كيعبر على انه هو تعاضديات تعتبر جسم واحد ولا اهداف واحده، وهذه مساله تثلج الصدر. والعرض اللي احنا كنقترحوا على الاخوان والاخوات هو ان اكزامبل، هو واحد المثال ديال التعاضديه، واللي تعاضديه الموانئ، واللي اليوم جميع التعاضديات ممكن انها تشاركنا في هذه التجربه وتقتسم معنا التوجهات اللي هي هذا. ونحن نبقى دائما مادين الدين ديال التنسيق وديال لا كولابوراسيون مع لونسومبل دي ميتويل، نوطامون مع الاخوان ديال الدول. راه غادي نحاول انني ما نطولش بحكم ربما ضيق الوقت. العرض رغم انه بالفرنسيه غادي نحاول انني نبسط ونتكلم بالعربيه. الوغ الشراكات ديال التعاضديات في المدخل ولا انتروداكسيون، من بعد غادي نعطيكم تعريف على تعاضديه الموانئ. النقطه الثالثه غنتكلم على ما نسميه لو بورتفوي دي بريستاسيون، يعني الخدمات ديال التعاضديه سواء في الملفات المرض العاديه ولا في لو تيغ بيان الى اخره. النقطه الرابعه لابد نعطيكم واحد اللمحه مقتضبه حول لي بيرسبكتيف دو ديفلوبمون، لاننا التعاضديه نطمح اننا نطوروا هذا القطاع ديال التغطيه الصحيه التكميليه. النقطه الخامسه ربما غنعطيكم اونكور اون فوا بعض لي بيست، يعني بعض الاقتراحات ديال لا كولابوراسيون، باسكو بحكم اننا جسم واحد، دونك شنو هما لي بيست دو كولابوراسيون بوسيبل ما بين الاخوان ديال لا ميتويل ديال لا دول وما بين التعاضديات الموانئ. الوغ اليوم كما كتعرفوا كاين بحكم انه لا لوا 6500 قانون التامين الاجباري على المرض عطى تامين اجباري على المرض اللي بين يد لا كنوبس ولا سي اس اس. التعاضديات بقات لهم ما يسمى التكميلي، يعني لاسيغونس مالادي كومبليمونتير. اليوم لي ميتويل ما خصهمش يبقاو مفرخين مشتتين الى اخره، هذه لابد ان يبقى في الدين ديال هذه المسائل. واليوم كذلك ما يمكنش التغطيه الصحيه تكون جيده وناجعه في المغرب مثلا الى ما كانش اون ارتيكولاسيون، يعني واحد نسميوها اون كونيكسيون
ما بين لامو لاسيورونس مالادي اوبليغاتوار والتكميلي، لانه اليوم مجال العمل ديال التعاضديات، كنتكلم على التعاضديات اللي هي منطويه تحت لواء الصندوق الوطني لمنظمات الاحتياط الاجتماعي نوطامون لا دوان اي لا موديف كونتر افيك لي ميتويل كونسور، كيبقى لهم مجال العمل الاساسي هو التكميل. اش غنكملوا بارابور على كذلك هذا البارتناريا اللي كنتكلموا عليه اليوم ولا افاق الشراكه اللي ممكنه، شنو هما الاهداف منها؟ اولا انماء ولا تنميه لا كومبليمونتير سونتي، كذلك لوفر دو سوان اللي تكلم عليها السي العلوي. هاد الوحدات الصحيه والاجتماعيه لابد اننا اليوم نميتواليزيو هاد لي زونيتي دو مانيير اسكو نو اديرون ريسبكتيف، يعني المنخرطين ديالنا وديال التعاضديات الشقيقه شي كيمشي عند شي دو مانيير كروازي. نقطه هدف اخر هو البارطاج دي كونيسونس اي دي اكسبيريونس. كل تعاضديه نحترم تجربتها ولكن نطمح في تقاسم التجارب. هو الهدف الثاني لا رياليزاسيون دي زيتود سور لا كوفرتور. ما يمكنش اليوم اننا نفيدوا ذاك المنخرط بافاده تغطيه الى اخره الا ما درناش دراسات، وهذه الدراسات واليوم باش التعاضديات كل وحده تبقى دير دراسه بوحدها الى اخره، ربما عندنا افاق الشراكه ممكن نديروا شي دراسه اللي تفيد جميع المنخرطين بصفه موحده. هادو اهداف ديال الشراكه. فيما يخص تعاضديه الموانئ، تعاضديه الموانئ عندها واحد طموح انها توسع شريحه المنخرطين. علاش؟ لاننا كما قلت لكم celui qui n'avance pas il recule. اليوم عندنا 8000 منخرط en tant que cotisant، عندنا ربما 23000 24000 مستفيد، ولكن عندنا طموح اننا نوسعوا شريحه المنخرطين. و ملي كنقول شريحه المنخرطين ربما بوحدنا en tant que complémentaire ديال لا موديل، ولكن ربما avec d'autres structures mutualistes، la douane، la MGPTT، غدا une autre mutuelle etc. دونك عندنا برنامج عمل مضبوط الى اخره. شنو هما لي موداليتي بوسيبل، يعني شنو هما انماط ديال هذا الديفلوبمون كيفاش كنشوفوه؟ عندنا جوج توجهات في هذا لا لوجيك دو كروسونس ديالنا. اما غادي نكونوا ان اسيورور دو ريسك باسكو نوبليون با لي ميتويل اسيور ان ريسك كومبليمونتير، دونك جيستيون بور كونت ولا اسيورور دو ريسك. اما ممكن التعاضديه انها تكلف une gestion pour compte pour les autres ou là elle porte le risque elle-même. Alors, فيما يخص غادي نمشي كذلك بسرعه. La MODEP c'est une mutuelle comme les autres. Sur le plan juridique, il n'y a aucun problème. Son cadre juridique, يعني الإطار القانوني ديالها كتعرفوه كاملين. Le cadre organisationnel, de la même manière, عندنا une assemblée générale, un conseil, un bureau, une commission de contrôle, une direction des organismes employeurs. كذلك هذا الشيما كيعرفوا الاخوان كاملين، ما غاديش نطول فيه. Nous sommes 8 mutuelles fédérées à la CNOPS, entre autres la mutuelle de la douane, mais nous avons à droite la MODEP, un certain nombre de prestations complémentaires. فيما يخص la mission ديالنا elle est identique, que ce soit la mission institutionnelle ou la managériale. La vision ديالنا التصور ديالنا هو بناء لفائدة المنخرطين un système de couverture de référence في المغرب, c'est-à-dire nous voulons être une complémentaire santé de référence où le but est de garantir لهاد الناس une couverture complémentaire qui soit à la hauteur de leur cotisation et en même temps l'élargissement ديال هذا. Alors ما هي شنقول لكم les forces et les atouts, ما هي مميزات ديال التعاضدية؟ أولاً nous avons un seuil de couverture يعني سقف التغطية واصل 82% فيما يخص les soins ambulatoires و 97% فيما يخص le risque lourd, c'est-à-dire إذا صرف المنخرط في le risque lourd 100 il est couvert à hauteur de 97 tiers payants يعني في le risque lourd maladie. وإلا في l'ambulatoire إذا صرف 100 il est couvert à hauteur de 82 y compris l'amont bien sûr. Les modes de couverture, tu as des prises en charge complémentaires, il y a une prise en charge de la CNOPS, tiers payant, il y a une prise en charge complémentaire, كذلك إذا كانت des prestations اللي تعاضدية اللي لا كنوبس ما عطاتهالوش رغم انه عنده une prise en charge لا كنوبس ولكن ما عطاتوش مثلا سكانير ولا ما عطاتوش الدم ولا ما عطاتوش
لا بيولوجي ولا ما عطاتو شي حاجه كنعطيو سكون ابل ان انغاجمون دو بيمون التزام بالاداء. التعاضديه تنوب على المنخرط من اجل ان ذاك المنخرط ما يبقاش بين لا كلينيك ولوبيتال الى اخره الى اخره الى اخره. راك عارفين ماذا يقع. Nous avons une expertise dans le domaine du contrôle médical. عندنا تجربه، عندنا دي ليست اديتيف كذلك، سيتادير اليوم لامو ملي كتعطي au niveau de la pharmacie كاين دي ميديكامون qui ne sont pas remboursables مي التعاضديه في لا كومبليمونتير توجور قررت انها تعطي ما نسمى دي ليست اديتيف اذا كان الدواء يشمل وله فعاليه علاجيه يعني بروفي ميديكالمون سيانتيفيكمون، راه التعاضديه او نيفو دو لا كومبليمونتير كترومبورسي له داك الدواء رغم ان لامور ما كيرومبورسيش. هذا الشيء كتعرف. Alors كذلك un système d'information très important. Nous avons ce qu'on appelle نظام معلوماتي. Nous sommes peut-être une mutuelle qui a pris une aventure. C'était pas simple au début, mais on a pris une aventure. On a développé un système d'information qui gère la complémentaire santé et qui est connecté à celui de la CLOPS, les 4 mobiles. Le système d'information, il est multisociété. Ça veut dire que je peux traiter la modèle, mais je peux, avec une base de données d'une mutuelle autre, je peux l'abriter aussi au niveau du système d'information. Nous avons un interfaçage avec le système de la CNOPS et de la CNSS. Une structure qui est aujourd'hui un de la CNSS ou de la CNOPS, et elle cherche une complémentaire. Le système d'information ديال التعاضد ديالو ممكن انه يقبضها ويسير لها لا كومبليمونتير سونتي ديالو. ان سيستيم دو مانجمنت، هذا الشيء ما غاديش نطول فيه بزاف. فيما يخص التواجد ديالنا عبر التراب الوطني. Nous avons ce qu'on appelle un réseau d'antenne régional. Nous sommes متواجدين في الناظور، طنجة، قنيطرة، محمدية، جديدة، أسفي، أكادير، العيون. Alors شنو هي لا بوليتيك ديال لا بروكسيميتي ديال القرب، سياسة القرب؟ ما بغيناهاش تبقى كلام في كلام، ولكن on a un siège social au niveau de Casablanca, pas très loin du port d'ailleurs maintenant, et nous avons des antennes régionales. Les antennes régionales, ils sont connectés sur le plan système d'information à le siège. C'est-à-dire, une fois que le dossier est tracé, il peut être liquidé, un quart d'heure après, il peut être liquidé au niveau du siège. Alors, un siège social que vous voyez ici, donc nous avons une ambition, c'est de régler, c'est de 2016, il est prévu Safi et Agadir. Nous avons la Lyon, Nador, Mohamedia, Tanger, Jdida et Akhiré. Alors, فيما يخص التوجهات الاستراتيجيه هضرنا عليها، الخدمات كذلك ان سيستيم دانفورماسيون افيك اون جيستيون انفورماتيزي، هادشي كله ما كاين مشكل. الوغ فيما يخص الخدمات حاليا باش الاخوان ديال المناديب يعرفوا بالضبط شنو هما الخدمات اللي اليوم الا خدينا مثلا لي زاكت ميديكو اي باراميديكو كتلاحظوا بان هو لي كونسلطاسيون مثلا غنعطي بعض الامثله ما غاديش نطرق لهادشي كله. Consultation et visite médicalisée à domicile 105%. ملي كنقول 105% سي par rapport à la TNR، يعني التعريفه المرجعيه الوطنيه. الوغ تلاحظون انه في بعض لي روبريك خصنا نفهموا المبتغى من الطبيب. يعني ملي كتشوف التعاضديه ديالنا بان كاين خدمات صحيه ديال التغطيه الصحيه اللي با سوفيزامون كوفيرت باغ لامو، يعني ما عندهاش تغطيه واش يعني كافيه تكميلي يعني التغطيه التكميليه تاخذ واحد القرار في المجلس الاداري ديال التعاضديه على انها تعطي سكون ابل او بيان بريزون شارج كومبليمونتير او بيان انغاجمون دو بيمون باش نوصلوا ان نيفو سوا كي نوتراليز لا كوت بارت دو لاديرون، يعني ما كيبقى عنده صفر الا كان لو ريسك لو بحال لونكولوجي لا شيميو لا كارديولوجي ولا هذا، سوا اتينيوي لو ريست ا شارج، يعني كنقصوا فيه اقصى ما يمكن باش ذاك المنخرط ما تبقاش على الكاهل ديالو واحد الثقل كبير فيما يخص التغطيه الصحيه. دونك عطيتكم الامثله. دونك هادشي كله il faut le retenir. Le décès, nous avons 30 000 dirhams. L'offre de soins. Alors l'offre de soins, منشآت صحيه هي انيسيالمون هذه المنشآت كانت ديال لوديب، يعني لوفيس ديكسبلوطاسيون دي بور كمؤسسه عموميه هو اللي كان بنى هذا الشيء هذا، ولكن افيك البند 44 كيتكلم عليه السي العلوي اللي كيتكلم على حاله التنافي وما كيسمحش للتعاضديات وما كيسمح لاي مؤسسه انها تجيري
l'amour et en même temps dire l'offre de soins. Qu'est-ce qu'on a fait? نحن من بين التعاضديات اللي في 2012 خلقنا ما تسمى بلا ميوس لا ميتويل دي زونيتي سانيتير سوسيال واللي اليوم كتدبر الوحدات الصحيه واللي اليوم هذاك كان حل قانونيا شملاتو ماشي على التعاضديه ديالنا كاين لي فورس اوكسيليير جو بونس ils ont fait la même chose الاخوان ديال لونفام ils ont fait la même chose لا ام جي او ال qui sont en train de préparer quelque chose اليوم داك حالات التنافي اللي كاينه في القانون اليوم اللوبيات ديال كتنعت فينا وكتقول لنا راه فيت دي شوز دو مانيير ديلويال دونك حنا تجاوزنا هذا الشيء هذا وعندنا وحدات صحيه تدبر من داخل اطار ما نسميه لا ميتويل دي زونيتير سانيتير اي سوسيال. كذلك هنا كنبينوا كلارمون بان نوز افون دي ميدسان كونفونسيوني دي ميدسان كونفونسيوني et en même temps des centres médico-sociaux. Donc vous voyez que في التريتوار فيما يخص واحد الخدمات extrêmement ressenties par les hospitalisés. Nous avons ce qu'on appelle l'assistance sociale. Alors المؤازرة ولا المساعدة الاجتماعية. Nous avons واحد العدد ديال les assistantes sociales كنكونوا en contact tout le temps avec les cliniques. أي hospitalisé كيدخل il a droit à une visite au moins par jour pour les cas qui sont hospitalisés. Voilà, كتعرفوا ملي كيكون شي واحد dans une détresse, je dirais هذا, il peut signer des chèques à blanc, il peut هذا. ملي كتكون une assistante, c'est elle qui agit en son nom vis-à-vis de la structure hospitalière, etc. كذلك, nous avons un transport sanitaire avec avec ساهم assistance. ملي كيكون الانسان محتاج une ambulance ولا كذا راه كيكون bien sûr tranquille من هذه الناحيه, que ça soit au Maroc ou là, ça peut être même à l'étranger. Le contrôle médical, la Chine a déjà les antennes régionales. كنظن غادي نكتفي بهذا القدر اللي سمحتوا لي لانه الهدف هو شنو هو الميساج؟ هو نعطيو واحد المثال باش نبينوا لبعضنا بانه نو بوفون في اطار الشراكه. وهنا كنشكر السي توري لانه من نهار تعرفت عليه وهو ينادي بهذا الامر هذا, يقول لي ودي راه خصنا نتلاقاو خصنا نجلسوا خصنا نديروه. وهذا الشيء هذا لانه هو اللي التحق بالاخوان مؤخرا, واليوم حنا كنعطيو واحد المثال. هذا اي مثال ما هو نموذجي ما هو والو, هو مثال كيبين لنا باننا ممكن اننا نمشيو بعيد الى درنا الشراكه. وشكرا. السيد المدير على القيم. اذا قبل ما نفتحوا اللائحه ديال التساؤلات, اذا كاين شي تساؤلات فيما يهم مشروع مدونه التعاضد والتغطيه الصحيه, اللائحه سي هريره اللي عنده شي تساؤل فيما يخص التغطيه الصحيه ومشروع المدونه. امداك الحوسي, امداك الحاج قراب, الحاج السيد عمر قضيه, لطفي سي لطفي بشير. هذه اللائحه اوليه اللي ضمن نفس السؤال يسحبوا ما يبقاش يعاود يكرر نفسه. اذا الحاج قراب. السلام عليكم. السؤال الاول باش كنسولو ان انا اول بديت كنشكر الاخ على هذا النموذج الحقيقه اللي عطانا وهذه اللي خصنا نكونوا حتى حنا اسوه به, بما ان حنا نوالو تماما. وبالتالي عندي مثل دابا ديال الانسان زمرقي عامل لا زال يزاول بعمله وتقطعت ليه الرجل ديالو وخلص 6 مليون و160 الف فرنك ابتزازا كما قال الاخ باش تجيبوه من طنجه حتى عند السي عبد الملك باش يمشي للوبيطال الميليتير. قالوا ليه ما تخرجش حتى تخلص. السيد ما عندوش, جمعوا ليه الاخوان باش جمعوا ليه. باش نوضح لك الحاجه, هذا السؤال شخصي يهمنا حنا. دابا الا كاين شي سؤال كيهم التغطيه الصحيه ولا مدونه, المشروع ديال المدونه طرحوا. اما المسائل ديالنا داخليه غنكونوا نمشيو للناس
الرؤساء. وبسم الله مرحبا. السؤال الثاني. أيها الحضور الكريم، هذا الشيء اللي سمعناه هنا كيفرح، ولكن ما ملموس، ما عندناش التغطية الصحية. هذا الشيء سمعناه من السيد، ما عندناش حتى ولو 10% ديال التغطية الصحية. قبل ما تمشي أي بلاصة مشيت ليها تيقول لك لا ما. وكاين دي كونفونسيون، السيد عندي دي كونفونسيون مع جميع المؤسسات الطبية مسينين وفيهم كل شيء. تمشي تقول لي لا انا ما قابلش ديك لا كونفونسيون. حنا بغينا نعرفوا دابا فين اي اتجاه غادي ناخذوا. راه هذا الشيء دابا حنا تنقولوا هذا الشيء، ولكن راه منخرط ملي تيجي عندك تيقول لك سيدي وانا شوف لي انا راه منخرط نتاخذ عليك شوف لي اش غادي ندير. ولكن راه لي كونفونسيون كاين مع جميع الاطباء، لي دونتيست لي كارديو كلشي مسينين وكلشي. ولكن منطقيا تمشي نقول لك لا سيدي انا ما نقدرش، انا ما درت حتى شي كونفونسيون. ولكن هاد الناس المنخرطين فين غادي يمشي؟ شكرا سي فين التغطيه فين غتكون؟ هذا هو السؤال ديالك ياك. لا كاين مازال، ولكن تنكونوا. انا نعطي السي عبد العزيز العلوي. متفق معك بالطبع. هذا المشكل هذا ديال الاتفاقات اللي كاينه ما بين الصندوق وما بين هاد الناس اللي المصحات والاطباء وهذا، واللي كاينه ما بين بعض التعاقدات وهذا المهن ديال الصحه. المشكل في الحقيقه كيتحط حنا كنعيشوه يوميا، والمنخرطين ديالنا كيعيشوه يوميا. جميع التعاضديات ماشي غير التعاضديه ديالكم، ورغم انه يعني هناك مسائل كما قلتي كنمضيوها واللي خاصها تحترم من الطرفين، لا تحترم من طرف هاد الناس هادو. هاد الناس هادو اللي الان تيقولوا لنا ما نديروش المنشآت الصحيه وهذا، واللي كيطلبوا طبعا شيكات ضمانه للناس، واللي كيطلبوا امور يعني غير قانونيه اللي خارجه على الاتفاقيات اللي هنا. شنو هو الحل؟ هناك جوج ديال الامور اللي خصنا حنا نناضلوا من اجلها كتعاضديات. اولا ان السلطه تقوم بالواجب ديالها، يعني سلطه الصحه تقوم بالواجب ديالها، ويعني تكون عقوبات جذريه على هاد الناس اللي كيقوموا بهذا الشيء، لان هذا غير قانوني. لانه الشيك يعني الضمانه راه كيف كتعرفوا الشيك خصو يكون يؤدى وجهة، يعني بمجرد ما كتقدم الشيك كيعني انك عندك رصيد، على ان اذا ما كاينش الشيك ديال الضمانه. هذه الاولى. اذا السلطه خصها تقوم بالواجب ديالها ملي تكون عندها الامور. ثم ثانيا واهم حاجه هو ان حنا التعاضديات، وراه جا في العرض ديال السيد الرئيس، اننا خصنا حنا كتعاضديات نكونوا عندنا واحد القوه ضاربه. حنا يكون عندنا قوه ضاربه كاملين، يعني القطاعات كامله تكون عندنا قوه. هذا اش كيعني اننا خصنا نتحدوا ونديروا حنا هذا الشيء راه في هذه التنسيقيه ديال التعاضديه من جمله يعني اول مشروع اللي حنا كنخدموا فيه جميعا، واننا نكونوا كنتكلموا باسم واحد. وهذه التنسيقيه هذه راه نشات في هذا الاطار هذا. خصنا نتجهوا في هذا يعني في اتحاد ديال التعاضديات ديال المغرب، باش ما غدا ما دوز حتى شي قانون اللي كيخصنا بلا ما نكونوا حنا حاضرين. والا كانت شي حاجه كيمكننا نكونوا كاملين كلمه واحده وصوت واحد، اننا نردعوا هذوك اللي كيديروا هذا الشيء. هذا هو. وباش يمكن يكون هذا الشيء كيف قال الاخ الرئيس، راه المناديب الدور ديالهم ماشي غير يجيو سمو يتصنتوا في هذا. حنا كنقولوا المناديب ديالنا كاملين انتم راكم هما التعاضديه، انتم التعاضديه. اذا كل واحد اللي في شي مكان ديالو اللي توصل لشي حاجه شافها وشاف امور هذا، لازم انه يبلغ بها الرئيس والمكتب المديري والمجلس الاداري ديال التعاضديه، باش كاملين كنجمعوا هاد المشاكل هذه، وكيمكننا نمشيو ندقوا البيبان ونقولوا هاد الناس هادو راه ما كيحترموش الاتفاقيات، خصكم ترجعوهم. اذا حنا راه عليكم كنعولوا،
على جميع ما الاداره، يعني المجلس الاداري ولا الرئيس ولا الرئيس وداك الشيء كيتكلف غير المسائل، مي نتوما هما الاصل، نتوما هما الجمع العام كيف قلت قبيله راه هو اللي كيقرر هو اللي كي مي المشكل كيف كطرحوا كاين شكرا سيد الرئيس. سيد عمر قديم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر الجميع. السيد الرئيس والسيد علوي تطلع لكم واش هو الدور ديال المجلس الاعلى للتعاضد، وشنا هي لان انا قريت المدونه كلها فيها 189 فصليه، وكاين واحد الماده تحدد فتره الولايه لفترتين، وشنا هو تالي الاختصاصات ديال المجلس مصلحه الخدمات الاجتماعيه اللي كاينه في هذا. وشكرا. تفضل سيدي. هذه القضيه ديال المجلس الاعلى للتعاضد من جمله الامور اللي ما تفعلتش في 63 هو هذا المجلس على اساس الشيء. يلاه اجتمع جوج مرات، يعني من نهار من 63 حتى ليومنا هذا اجتمع جوج مرات فقط. اذا من جمله الامور لانه كان كيجتمع وكيقوم بالاختصاصات ديالو، هذا ما وصلناش بزاف ديال الامور. وانا نقدر نقول لك عامه 63 لم يطبق، يعني لم يطبق. علاش؟ تكلم الاخ الرئيس قبيله على بعض التجارب السلبيه اللي كانت في الساحه التعاضديه. لو كانت وزاره الوصيه كتقوم بداك الشيء اللي كيخول لها 63 في الوقت ديالها، ما كناش نوصلوا لهذه الحالات. المسؤوليه راه ما كايناش غير عند اللي كان كيسير بطريقه انفراديه ولا كياخذ قرارات اللي ماشي هي. راه كانت مسؤوليه كذلك عند السلطه الوصيه، ومسؤوليتها اكبر لانه مادام انه 63 كيعطيك انك في البوندستاغ انك توقف هذاك اسمو انك تمشي وانك تعمل واحد المجلس اداري يعني مؤقت وتهذا وتدير انتخابات وتدير هادشي ما دارش. اذا راه المسؤوليه يعني مشتركه، وانا كنقول ان المسؤوليه كانت اكثر مسؤوليه ديال السلطه الوصيه. بالنسبه لجميع جميع الفصول اللي كاينه واللي شفتي في اسمو، حنا ما متفقينش مع بزاف. يعني حنا قدمنا اقتراحات ديالنا باش التعديل كيف قلت لكم قبيله اللي كتخص جميع هذاك راه كاينين بزاف، ماشي غير هذاك الشيء اللي صرتي يعني عيوب الوحدات الاجتماعيه. لا، الوحدات الاجتماعيه اللي دوينا عليها دابا هي مراكز التغذيه ومراكز طب الاسنان بيولوجيست كبيرة تماما مراكز الفحوصات وهذا هما والمصحات كذلك، وحتى الصيدله وحتى البيولوجيا وحتى طب العيون وكذا. وكذلك السرطان الأونكولوجي. هي جميع الاختصاصات، وكذلك يعني دور العجزه كذلك، وهذا كله كاين في هذاك نعم هي تحط. ولكن راه كيف قلت لكم انا ضروريات كيقولوا لا سيدي راه انتم ما عندكمش حق، لان كاين لارتيكل 44 يعني الكود 44 ديال 6500 وداك الشيء رغم انه هذا الشيء كما قلت قبيله مغالطات فقط. وتحديد مده الولايه هذيك حتى تحديد مده الولايه يعني ما عندها حتى شي سند قانوني وسند ديمقراطي ما عندهاش، ولا السن حتى السن ما عندوش سند قانوني. لان حنا ماشي في شركات تجاريه، هذا هو المشكل. ما كاين حنا في يعني يمكن يكون واحد عنده 100 عام وما باقي مناضل، لان الان راه عنده سميتو الناس كتعيش اكثر في المغرب. علاش واحد عنده 90 عام وباقي قاد انه يناضل من اجل سمو؟ لان غادي نقول لكم راه حنا هذا الميدان هذا حنا مناضلين، حنا متطوعين ومناضلين. علاش؟ لانه ديك القيم اللي كاينه في التعاضد حنا كنثقوا بها وكنامنوا بها وماشيين فيها، يعني بدون مقابل. ولكن كاين مقابل واحد هو انه كنمشيو شؤون اجتماعيه، وانه المواطن المغربي عنده الحق انه يكون عنده يعني الولوج العلاجات بصفر ما يخلصش، يمشي يخلص اقل حاجه ويكون عنده سهول لانه خدم وكيشارك